هاي شو مسوي انت؟ نسوي عقوبه، توقف، stand stand stand. ليش؟ لانه هو مستمر بالتنتيف. انا قلت ما اشتري لجي الى ان يخلص هذا كله. انت عقوبه دا نعاقبك. ليش؟ انت bad boy. Why انت bad boy؟ هاي قصاص موقفيك، تظل واقف للصبح انت بعد. ها bad boy، اريد بعد التنتف، استمر بالتنتيف. دقه واوا سلينكي. ها تعبت؟ Stand stand. Why انت bad boy؟ احكي لك why، why مستمر بالتنتيف؟ ها why؟ خليناك لزقه وما فاد. شلون اني؟ قل لي، انا كل يومين اشتريك واحد جديد. والملاعيب، شوف شو يسوي على الملاعيب. تعال تعال، toy، مو تريد new toy؟ هاي انا عندنا new toy، طبعا ما طلعت له اياه. جبنا له كاتشب وجبنا له mustard، هاي ضاميه ورا كريسمس ان شاء الله. وجبنا له هنا hot dog، هاي هو hot dog، هاي هم ان شاء الله، ما اعرف شو نعطيها، احنا نظل وهاي ضاميها. طبعا هو يوميا شو يسوي؟ يجي على الدولاب، شو يسوي؟ يريد يطلعها الملاعب، بس انت مش كل ملاعب، لان انت يوميا تنتف لنا شغله. Why؟ تعال، come here، come here. Why انت bad boy تمشي وتنتف؟ كم مره قال كافي تنتيف؟ ها سلينكي، سلينكي، شلون اني وياك؟ لا تعطيني ظهرك، اوقفك قصاص مره اللخ. ها ليش؟ Why bad boy؟ Why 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 انت why bad boy؟ شنطك تنتف، شو وقت تخلص تنتيف؟ سنونك وطلعت، باوع علي، شو اسوي لك بعد؟ شلون وياك؟ سلينكي، يلا go crate crate، يلا bad boy go crate crate، يلا crate، يلا go crate، يلا crate crate crate.